السلام عليكم، اهلا بيكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله باذن الله فكره النهارده او فيديو النهارده يعجبكم. قناتنا يا جماعه، بس احنا بنقعد نتكلم فضفضه كده مع بعض، بناخد معلومات من بعض، بنتكلم بقى في مواضيع كتير وحاجات. بصوا، هي القناه قايمه على ان احنا بنتكلم بس، مفيش فيه اي محتوى تاني. فلو انتي بتحب من الناس اللي بتحب تسمع فيديوهات، انتي على راسي من فوق ونورتيني. تعالوا بقى ندخل في الموضوع على طول، بس ما تنسونيش في لايك طبعا، واللي مش مشترك يشترك في القناة، واهم حاجة تفعلوا زرار الجرس. مش عاجبك ما تتفرجيش. لا، مش بقول لكم انتوا كده. ده عنوان الفيديو النهارده، مش عاجبك ما تتفرجيش. اسمعوا الفيديو للاخر وافهموا وجهة نظري كويس، وبعد كده اكتبوا لي تحت في التعليقات. دلوقتي بتدخلوا اي قناة، ماشي، اي قناة، بتلاقوا مثلا صاحبة القناة دي عاملة مثلا، نقول مثلا قاعدة بتاكل، نقول مثلا واقفة بتغسل مواعين، نقول مثلا قاعدة بتتكلم ما بتعملش اي حاجة، كلامها ما فيش منه اي حاجة مفيدة، بتخرجي من الفيديو مش واخدة اي معلومة خالص منها. فتلاقي مثلا واحدة كاتبالها تحت في التعليقات ايه: طب حضرتك هو انا استفدت ايه دلوقتي؟ او مثلا استفدنا ايه احنا من الفيديو ده؟ او مثلا ايه الافادة من الفيديو؟ فصاحبة القناة تقوم ردة عليها وكبلها: مش عاجبك ما تتفرجيش. طيب، انا بس حابة اقول حاجة. انا هنا في القناة، انا كنت الاول عاملة طبعا قناتي القديمة اللي هي كانت معايا، كانت وصفات، كنت بعمل فيها وصفات للبشرة وللشعر وللجسم وكده، وكنت بفيد الناس. لكن انا حسيت ان هو اما حبيت ان انا اعمل قناة تانية، حبيت ان انا اغير في المحتوى، وما حبيتش ان انا اعمل طبخ ولا روتينات ولا كلام من ده. حبيت اعمل قناة زي اللي انتوا شايفيني فيها دلوقتي، وبطلع في الفيديو طبعا اقول لكم ان الفيديو هو كلام بس، احنا مش هنعمل اي حاجة تاني. ولو حابة تكملي الفيديو كمليه، طبعا ده براحتك. انت حابة تكملي الفيديو بتسمعيني للاخر وبتكملي الفيديو، مش حابة بتخرجي، وده طبعا حاجة ما تزعلنيش، بالعكس انا احب ارضي الناس اللي متابعيني. انتي كمتابعة ليا ليكي حق عليا. لما انتي تقولي لها مش عاجبك ما تتفرجيش، مع احترامي لحضرتك، حضرتك المتابعين اللي عاملين لك اشتراك دول هما اللي بيدخلوا يعملوا لك لايك على الفيديو عشان الفيديو يترفع، هما اللي بيدخلوا يكتبوا لك تعليقات تحت الفيديو، وده بالتالي بيرفع برضو الفيديو. حضرتك هما دول اللي بسببهم انت بتقبضي كل شهر من القناة. حضرتك هما دول اللي بسببهم ربنا بيرزقك وبتجيبي وبتعملي، وربنا يزيدك يا رب كمان وكمان. طبعا كلامي مش موجه لشخص واحد او لواحدة بس، لا، ده في فئة من دول كتير جدا جدا على اليوتيوب، وناس كانوا الاول يعني بصوا، اللي هما كانوا بيقعدوا يقولوا ايه: احنا تحت امرك ومش عارفه ايه والكلام ده، وانا تحت امركم يا جماعه، واللي انتوا عايزينه انا هعمله لكم والكلام ده كله. وبعد كده لما بيكبروا يا جماعه والفلوس بتجري في ايديهم وبيدوقوا فلوس اليوتيوب، بيتغروا. الناس دي بتتغر لدرجه ان انا بقول لكم بيعاملوا المتابعين معامله مش كويسه خالص. وفي ناس اصحاب قنوات مش بس بيقولوا مش عاجبك ما تتابعيش، او مش عاجبك ما تسمعيناش او اخرجي من الفيديو، لا، ده في بيشتموا كمان المتابعين ويقولوا لهم كلام قذر جدا. حضرتك انا استفدت ايه من الفيديو؟ او ايه الاستفاده من واحده قاعده بتاكل قدامي؟ اكتبي لها مثلا: هو ده محتوايا، هو دوت اللي الناس بتحبه، فئة من الناس بتحبه. اكتبي لها اي كلام محترم. هي ما غلطتش فيك عشان انت تشتميها، او عشان انت تغلطي فيها، او عشان انت تقولي لها مش عاجبك ما تتفرجيش. هي مش بتشحت منك. انت خليكي فاكره وحطي ده حلقه في ودانك، وكلامي ده للناس الفئه اللي انا بتكلم عنها، مش لشخص معين زي ما قلت لكم. خليكي عارفه وحاطه في دماغك ان لولا الناس دي، المتابعين اللي بيتابعوكي، اللي انت بتغلطي فيهم، اللي انت بتشتميهم، اللي انت بتهنيهم، اللي انت بتكسري بخاطرهم، دول انت ما كنتيش هتقبضي كل شهر. ولو هم مشوا من القناه، او نفترض مثلا ان في ناس بيتعمل عليهم، بيتحطوا يعني ناس بتحطهم في دماغهم فبيتعمل عليهم حملات فقنواتهم بتقع.
تخيلي مثلا ان انت مثلا تحالفوا عليكي مجموعه من الناس وحطوكي في دماغهم، هوب عملوا عليكي فيديوهات، هوب يتكلموا عنك، هوب عرفوا الناس حقيقتك، القناه بتتقفل. او بيعملوا لك ابلاغات، او بيعملوا لك الغاء اشتراكات، او بيمشوا. خلي متابعينك يحبوكي، خليكي لسانك حلو مع المتابعين بتوعك، ما تغلطيش فيهم. طيب لو واحده غلطت فيا في التعليقات، لو واحده غلطت فيكي في التعليق، تمام، امسحي التعليق وما ترديش عليها، ما ترديش. انت كده اخدتي حسنات وانت قاعده في بيتكم في مكانك، وهي اخدت سيئات، انت اخدتي حسنات، تمام، ما ترديش عليها. ولا لو واحده مش كويسه وبتقول كلام مش كويس، ما تنزليش مستواكي لمستواها، لان دي اكيد اكيد باباها ومامتها كانوا نايمين اثناء تربيتها، فما كانوش فاضيين، فدي احنا ما نردش عليها خالص، تمام، ما نردش عليها خالص. انما لو واحده كتبت لك وقالت لك احنا استفدنا ايه او كده، وبتكلمك بادب وباحترام، تردي عليها بكل ادب وبكل احترام، او ما ترديش خالص. حببوا المشتركين فيكم، خلوا الناس معاكم، خلوا الناس في صفكم، خلي الناس تدعي لكم، خلي الناس تحبكم بدل ما تدعي عليكم. اعملوا لنفسكم كده يعني حالة حلوة كده مع المتابعين بتوعكم، اللي هو ايه، لما تقعدي مثلا فترة ما تنزليش فيديو، الناس تحبك وتشتاق لك وتبقى عايزاكي. في قنوات كتيرة جدا برضو بدون ذكر اسماء، لا هنذكر الاسماء الحلوة ولا الاسماء الوحشة، بدون ذكر اسماء، في قنوات والله العظيم يعني اول ما بينزلوا فيديو انا بحس ان المتابعين بتاعهم روحهم بترد فيهم، اللي هو انت كنت فين، انت اتاخرتي، احنا كنا مستنيينك، احنا كل شويه نفتح القناه ندور على نشوفك نزلت فيديو ولا لا. خليكم من الناس دي، خليكم من الناس المحبوبه، بدل ما تكرهوا الناس فيكم. ساعدوا الناس، وقفوا جنبهم. حد احتاج منك حاجة، لو انت في مقدرتك ان انت تعمليها اعمليها. حد احتاج منك مساعدة ولو تقدري تساعديه. قناتك كبيرة مثلا ونفسك تعملي خير مع القنوات الصغيرة، تفعلهم على المنتدى. حاولوا كده تحببوا فيكم الناس بدل ما تكرهوا الناس فيكم. بس يا جماعة، اتمنى باذن الله الفيديو النهارده يكون عجبكم. متنسونيش في لايك، اشتراك في القناه، فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد فيديوهاتي. لو عجبكم الفيديو تشجعوني بلايك وتعليقاتكم الحلوه بقى تحت الفيديو. لا بجد هزعل والله، اكتبوا لي تعليقات تحت الفيديو، واكتبوا لي رايكم في القناه ايه، ورايكم في الفيديوهات ايه، وايه الفكره اللي انتوا حابيني اقدمها في القناه. وانا تحت امركم طبعا، لاني انا بيكم ومعاكم، وبيكم انا كل حاجه، ومن غيركم ولا حاجه طبعا. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.